النهارده كان يوم طويل جدا. المدرس بتاع الرياضة خلانا نجري 10 لفات حوالين الملعب. يا ساتر، ده كان بيجهزكم لماراثون ولا ايه؟ هو كده بالظبط، وانا كنت اول واحد خلص، حتى اصحابي كانوا بيهتفوا لي. بصي كمان يا ماما، خدت نجمة من المدرس عشان كنت مؤدب في الحصة. ابني شاطر زي ما انا متعودة. مالك يا ماما؟ قلبي شوية وجع بيجولي. مش تقلق يا حبيبي، احنا لازم نروح للدكتور. يا مدام، واضح ان عضلة القلب عندك ضعفت جدا. يعني حالتها خطر؟ بص يا ابني، هي محتاجة راحة تامة في الأول، لكن بصراحة الحالة مش بسيطة. لازم عملية جراحية لتقوية العضلة، وإلا ممكن يحصل توقف مفاجئ في القلب. ما تخافيش يا ماما، انا هلاقي طريقة، اوعدك. انت اللي دايما بتطمني يا مياو، كفاية وجودك جنبي، انا مش عايزاك تتعب. هشتغل اي حاجة علشان تعملي العملية. الجو نار، بس ماشي يا مياو، كله علشان امك. شوية طوب مش هيوقفوني. اللمعة دي لو شافتها ماما هتفرح بيا قوي. شاطر يا مياو. ريحة البن دي بتفكرني بماما وهي بتعمل قهوتها. يا سلام لما اجيب لها احسن قهوة بعد العملية. جريدة الصبح يا جماعة، جريدة النهاردة كلها اخبار حلوة، خصوصا اول خبر ان مياو قرب يحقق حلمه. انا جمعت الفلوس الحمد لله يا رب. اصحابي اعملوا لي لايك وادعوا لامي تقوم ليا بسلامة وتبقى بخير. اتفضلي الفلوس اهي. اجيب شويه فاكهه لماما حبيبتي. الدكتور كلمني وقال لي ان العمليه نجحت وامي خرجت وبقت بخير. مياو، انت فين يا حبيبي؟ مياو، فين ابني؟ فينك يا مياو؟ كنت هنا جنبي. مياو، ده انت؟ تعالى يا حبيبي، ماما هنا. ماما ما تعيطيش، انا هنا جنبك. انا عارف انك كنتي بتخافي تسيبيني لوحدي، بس المره دي انا اللي سبقك. انا ما تعبتش على الفاضي يا ماما. العمليه نجحت وانتي بقيتي بخير، هو ده كل اللي كنت عايزه. هفضل دايما حواليكي في كل نسمه وفي كل دعوه منك، ولما تبصي للسما افتكري ان مياو هناك بيبتسم لك. انت رايح فين؟ هتسيبني لوحدي؟ هعيش ازاي من غيرك يا حبيبي؟ سلام يا احلى ماما. بحبك يا مياو. سلام يا حبيبي.